السلام عليكم. الوغ معكم الأستاذ علي. دونك في هاد الدرس غادي نشوفو كومون غونومي لا ريفيرونس اي كريي ان كومونتير دون سيلول، يعني غنشوفو كيفاش نبدلو لا ريفيرونس ديال واحد لا سيلول وكيفاش نزيدوها واحد الكومونتير. الوغ غنبداو بهاد الأسئلة هما الأولين. باش نفهمو هاد الدرس خصنا نشوفو هاد الأسئلة. دونك السؤال الأول كيقول كومون غونومي لا ريفيرونس دون سيلول، يعني كيفاش نبدلو السمية ديال لا سيلول. غادي نشرح لكم كيفاش، وغادي نشوفو كذلك كومون انالي لا نوفيل ريفيرونس كون اجوتي. غادي نشوفو كيفاش نرجعو ديك لا سيلول اللي كانت في الاول، نرجعو ديك لا ريفيرونس الاولى عوض جديده. وغادي نشوفو كذلك لا ريغل بور نومي ان سيلول، غنشوفو بعض المعايير كيفاش نعطيو السميه لواحد السيلول، يعني كيفاش غادي نعطيوها سميه جديده. ومن بعد غادي نشوفو كذلك كومون كريي دي كومونتير بور دي سيلول، يعني غادي نشوفو كومون اجوتي ان كومونتير ان سيلول، كيفاش نعطيو واحد الكومونتير للسيلول وكيفاش نبدلو هذاك المحتوى ديال داك الكومونتير، يعني موديفيه هو كيفاش نبدلو المحتوى ديال الكومونتير، وكيفاش نسوبريميو ان كومونتير يعني كيفاش نحذفو واحد الكومونتير الا ما بقيناش بغيناه مازال. الوغ بسم الله وعلى بركة الله. غنبداو السؤال الأول هو كومون غونومي لا ريفيرونس دون سيلول. دونك غادي نكليكي هنا فوالا. الوغ كما كتشوفو معايا هنا كاين واحد الجدول، واحد الطابلو هو هذا اللي غادي نخدمو عليه. الوغ اللي غادي نبدلو مثلا السمية ديال هاد السيلول، لا ريفيرونس ديال هاد السيلول هي فيها تي كونتيتي. نتوما كتشوفو معايا هي سميتها هي دي 17، ماشي تي كونتيتي. تي كونتيتي كتعني هي توتال كونتيتي. دونك كاين عندنا لا سيلول دي 17 وعندنا لا سيلول اللي فيها تي بري، اللي فيها هاد ليتيكيت تي بري توتال بري، يعني توتال بري دو فونت. هي لا ما سميتها توتال بري دو فونت، سميتها دي 19. هي دي 19 لا ريفيرونس ديالها هي دي 19. ولا ريفيرونس ديال تيفيا هاد لا سيلول اللي مكتوب عليها تيفيا لا ريفيرونس ديالها هي دي 21. ولا ريفيرونس ديال السيلول اللي مكتوب عليها تي تي سي هي دي 23. هما دابا نتوما في الطاولة كيف ما كتشوفو معايا دي 17 هي هادي، هي تي كونتيتي. غنعطوها السميه ديالها نيت السميه ديال التيتر ديالها. غادي نبدلو هاد دي 17 بالتيتر ديال هاد السيلول، وغنبدلو هاد لا ريفيرونس دي 19 بالتي بري، وغنبدلو دي 21 بالتي في، وغنبدلو دي 23 بالتي تي سي. الوغ غادي نبداو على بركة الله. الوغ غادي باش نبدل هاد دي 17 كيف ما كتشوفو معايا، يعني لا سيلول هي هادي. غنبدل ليها نبدل هاد الاسم غنسميه تي كونتيتي. مبقاش تولي سميتها هي دي 17، غتولي سميتها تي كونتيتي. الوغ كيفاش غادي نديرو؟ كنكليكي على تي وكنمشي للفورمول وكنمشي ديفينيغ ان نون. هنا كتشوفو معايا هنا غنمشيو ديفينيغ ان نون، ها هو. دونك هي هادي. غادي نعاود نمسح هادشي وندير تي وندير بوان وندير كونتيتي. دابا شنو درت؟ دابا بغيت نبدل لا ريفيرونس ديال لا سيلول، بغيت نبدل سميتها. دونك دابا غنكليكي على اوكي. ها هي دابا هاد تي اشنو سميتها دابا؟ ولات سميتها تي كونتيتي، مبقاتش مازال سميتها دي 17. غادي نشوفو عاوتاني هاد تي بري حتى هي غنكليكي عليها. هاد السيلول اللي فيها اللي مكتوب عليها تي بري ندير نفس الطريقة عاوتاني، كنمشي للفورمول وكنمشي لديفينيغ ان نون. هاهي اش غنسميها تي بري. راه ديجا كتبها ليا تي بري. نقدر كاع نمسح هاد الكتابة ونعاود ندير تي بري، ندير بوان
وندير بري. ها هي دابا غندير اوكي، نكليكي على اوكي. دونك هاد تي بري اشنو سميتها؟ سميتها تي بري، مبقاتش سميتها مازال دي 19. افون كانت سميتها دي 19، دابا سميتها تي بري. ومشيت تاني تي فيا غنعطيها السمية، نعطي السمية ديال التيتر ديالها. دونك غنكليكي على تي فيا ونمشي للفورميل ونمشي ديفينيغ ان نون. هاهي ديفينيغ ان نون، ها هي ديجا كتب لي تي فيا، مكتوب عليها تي فيا، وندير اوكي. فوالا دابا الا كليكيت على تي فيا، الا كليكيت على تي فيا سميتها تي فيا، مبقات سميتها مازال دي 21 كيفما كتشوفو معايا هنا. وندير عاوتاني نفس الطريقة تاني بالنسبة لتي تي سي، ندير تاني نفس الطريقة بالنسبة لتي تي سي. غنمشي للفورميل وندير ديفينيغ ان نون، ها هي راها مكتوبة تي تي سي، وندير تاني اوكي ونكليكي على اوكي. فوالا دابا تي تي سي اشنو سميتها؟ سميتها تي تي سي. دونك لا ريفيرونس ولات تي تي سي، مبقاتش دي 23. اذا بدلنا دابا غير السميه اللي بدلنا، دابا بدلنا لا ريفيرونس ديال لا سيلول. كانت لا سيلول سميتها دي 17 رجعت ولات سميتها تي كونتيتي. كانت لا ريفيرونس سميتها دي 19 رجعت سميتها تي بري. كانت لا ريفيرونس دي 21 رجعت سميتها تي فيا. كانت لا ريفيرونس هي دي 23 رجعت سميتها هي تي تي سي. هانتوما كتشوفوا معايا هنا ملي كنكليكي على هاد لي سيلول اللي مكتوب عليها تي كونتيتي راه ولات سميتها دابا تي كونتيتي. هادي ثاني غنكليك على تي بري راه ولات سميتها تي بري. تي 21 راه ولات سميتها تي فيا، اي انسي دي سويت. فوالا دابا عرفنا هاد المرحلة دابا كيفاش نبدلو السمية للسيلول. دابا بغيت نحاول ما امكن باش نحيد نرجع ديك السمية اللي كانت في الاول، بغيت نبدلها ما بقيتش مرحلة دابا مثلا التيب الاصلية هي دي 17، بغيت نبدلها ترجع تولي دي 17 كي كانت سميتها في الاول. مثلا غادي نكليك على تي كونتيتي، نكليك على تي كونتيتي ونمشي للفورمول كيما العادة، ونمشي هاد المرة جيستيونير دون نون. غنكليك على جيستيونير دون نون. هانتوما دابا الوغ عندي هنا شنو غادي نبدل؟ غنبدل تي كونتيتي، هي هادي غنرجع ليها سميتها كي كانت في الاول. غادي نكليكي على تي كونتيتي فهاد لا فينيتر. دونك هنا كتشوفوا معايا مزيان هنا فهاد الطابلو اشنو فيه دوك لي سيلول اللي بدلنا ليهم السميات ديالهم. كاينه تي بري، كاينه تي كونتيتي، كاينه تي تي سي، وكاين تي فيا. دونك هادو هما لي سيلول اللي بدلنا ليهم السميه ديالهم، السميات الجداد ديالهم هما هادو. دونك اشنو غادي ندير دابا؟ انا غادي نحاول نرجع بحال مثلا تي كونتيتي بغيت نرجع ليها لا ريفيرونس ديالها اللي كانت في الاول، ما بقيتش مازال بغيت تي كونتيتي. اشنو غادي ندير؟ غادي نكليك على تي كونتيتي العنوان ديال هادي اولا على لا ريفيرونس وندير سوبريمي. دونك قال لي شنو قال لي ايت فو سور دو فولوار سوبريمي، نقول ليه وي اوكي. نكليكي على اوكي. هانتوما دابا تشوفوا معايا هي رجعت ثاني دي 17. صافي دابا حيت ديك السميه اللي كانت في الاول ديك الجديده حيدتها، دابا رجعت دي 17 مزيان. غادي نرجع ثاني وهنا غندير فيرمي. بغيت مثلا تي في حتى هي بغيت نرجع ليها حتى هي، بغيت نرجع ديك لا ريفيرونس الاولى تي في غنسميها غترجع دي 20 ما بقاش غتسميها مازال تي في نعاود نسميها دي 21. دونك غادي نكليكي على هاد لا سيلول اللي بدلت ليها السميه اللي عندها لا ريفيرونس تاعها هي تي 21 تي في باردون. غادي نمشي على الفورمول وغنمشي لجيستيونير دو نون، كوموند جيستيون دو نون، وغنقلب على تي في. ها هي تي في هي هادي كما كتشوفوا معايا، وغندير هنا سوبريمي، غندير اوكي. نكليكي عاوتاني على اوكي. دونك فوالا دابا هاد تي في اشنو سميتها؟ ولا سميتها دي 20 ما بقاتش مازال سميتها تي في اي انسي دو سويت. دابا عرفنا كيفاش نديرو انولاسيون ديال لا ريفيرونس اللي بدلنا. ممكن نحذفوا ديك لا ريفيرونس الجديده اللي كنا بدلنا ونخلو ديك لا ريفيرونس اللي هي اصليه. دابا غادي نشوفوا كيفاش نبدلو ونفس الطريقه بالنسبه بحال ما انا بغيت نبدلها تي بري، بغيت نبدلها تي بري نسميها توتال بري. عوض ما نسميها تي بري غنسميها توتال بري، هي هذه كيف ما كتشوفوا معايا هنا.
دونك شنو كندير؟ كنكليكي على تي بري، على هاد لا ريفيرونس تي بري، وكندير موديفي. موديفي هو شونجي. كندير موديفي وكنبدل. كتعطيني كيعطيني هاد لابواط هادي. كندير مثلا عوض ما ندير تي بري غندير توتال بري. نسموها نتوما توتال توتال بري. عندي هنا واحد سميتو واحد تري دونيون، ها هو هذا توتال بري، وندير بري. فوالا. دابا سميتها دابا مبقاتش مازال سميتها تي بري كيف ما كتشوفو معايا هنا. دابا نعاود نبدلو ليها السميه. دابا سميتها توتال بري ماشي تي بري. دونك غادي نكليكي على اوكي. نكليكي على اوكي. ها نتوما دابا ها هي دابا تبدلات، وغندير فيرمي. غادي نمشي لتي بري. غنكليكي على سميتها. كتشوفو معايا هنا في الخانه فهاد لا زون هادي سميتها توتال بري. فوالا. دونك دابا حنا شنو شفنا نرجعو للدرس. شفنا كومون رونومي لا ريفيرونس، كيفاش نبدلو السميه، كيفاش نديرو انولاسيون ديال لا نوفيل ريفيرونس، وشفنا كذلك دونك هادو هما اللي شفنا لحد الساعه. دابا غادي نشوفو لي ريغل بور نومي اون سيلول. لي ريغل بور نومي اون سيلول يعني غنشوفو شروط شنو هما باش تبدل السميه. ماشي غنجي وبدل السميه، راه كاين تما شروط، كاين تما معايير اللي خصكم يعني تحترموها. شنو هما هاد المعايير؟ غادي نكليكيو عليها، غادي نشوفو شنو هما هاد المعايير هادو. غنكليكي على ريغل بور نومي اون سيلول. فوالا ها هما. دابا هنا كتشوفو معايا لي ريغل بور نومي اون سيلول. اولا بور نومي اون سيلول يعني باش نبدلو واحد، باش نديرو واحد لا سيلول. pour nommer une cellule ou une plage de cellule, les noms de la plage de cellule doivent commencer par quoi? Par une lettre et non plus par un nombre. يعني باش نبدلو واحد الاسم ديال واحد لا ريفيرونس ديال لا سيلول، ما عمرنا خصنا ما نبداوش بشي رقم. يعني بحال دابا هادي مثلا par exemple au lieu de 15 prix vente utiliser prix vente 15. يعني ما خصناش نبداو بواحد العدد، واحد الرقم عاد نديرو لا ليتر. خصنا ديما لا سيلول كتبدا بواحد لا ليتر، ما كتبداش بواحد العدد. ما خصناش نبداو بالعدد باش نسميوها، خصنا نبداو بلا ليتر. دونك هنا عندنا سينون نو بوف با كونتونير ديسباس. واحد المعيار اخر قال لك هنا خاص هذيك لا سيلول الا غتسميها ما خص يكون واحد ليسباس، يكون بينهم واحد ليسباس. مثلا au lieu de vente h hors taxe utilisez vente trait d'union h hors taxe. يعني هنا ما خص تكون ما خص هاد الاسم هذا اللي كتشوفوا فونت اور تاكس. هي هادي فونت اور تاكس ما خصهاش تكون بيناتهم اسباس، واحد الفراغ. ما خصوش يكون بيناتهم، خص يكونوا دوك ليتر مزادين، ما يكونش بيناتهم فراغ. غير اما ندير بيناتهم فراغ، غير اما نحيد داك الفراغ ويكونوا ليتر مزادين، اولا ندير بيناتهم واحد تري دونيون. ماشي ديك علامة ناقص، ماشي داك الرمز ديال الناقص، خاص داك تري دونيون. راه كيتسمى راه كاين في الكلافي كتكليكي على لا توش 8، لا توش اللي فيها 8 ماشي ديال الطافي نيميريك، ديال الفوق. المهم كيف ما كتشوفوا معايا دابا في الصورة. الوغ هنا عاوتاني كاين واحد المعيار اخر. لا ريفيرونس دون سيلول نو بو با ايتر جامي شونجي بار اون اوتر ريفيرونس دون سيلول. ميمكنليش مثلا نبدل الاسم ديال واحد لا ريفيرونس ديال السيلول بواحدة اخرى، بواحد السيلول اخرى، بواحد لا ريفيرونس اخرى ديال السيلول. باغ اكزومبل utiliser plutôt B12 vente au lieu de B12. ميمكنلاش نبدل مثلا ندير مثلا B12 ولا B13 ولا، حيت هادو كيتسموا لي ريفيرونس ديال السيلول. ما عمرني نبدل مثلا واحد السميه ديال لا سيلول بواحد لا سيلول اخرى، ما يمكنش. دونك فوالا هذا هو اللي مهم. كنتمنى انكم فهمتوا الدرس. دونك نمشيو لا سويت. فوالا الوغ في هاد لابارتي غادي نشوفو كومون كريي دي كومونتير
pour une cellule. غادي نشوفو comment ajouter un commentaire à une cellule. يعني غنشوفو كيفاش نزيدو ان كومونتير لواحد السيلول، وغنشوفو comment modifier un commentaire. comment modifier ان كومونتير، يعني غنشوفو comment، يعني غادي نشوفو كيفاش نبدلو المحتوى ديال واحد الكومونتير. ومن بعد غادي نشوفو كذلك comment supprimer un commentaire، يعني غنشوفو كيفاش نحذفو ان كومونتير الا ما بقاش عجبنا مازال. اشنو دونك نبداو دروك على بركة الله. فوالا الوغ كيف ما كتشوفو معايا كيما قلت لكم عندنا الطابلو هو هذا. دونك عندنا ان طابلو كيما قلت لكم، هاد الطابلو فيه البرودوي ديال البرودوي هما هادو. كاين لنا كل برودوي بسميتو هنا كامل لي دو فيزاج فون دو تيان جيل بروس فونت الى اخره. وعندنا الثمن ديال كل واحد البياسة، عندنا الثمن ديالها هما الأثمنة ديالهم هما هادو كيتسموا لي بري يونيتير. وعندنا لا كونتيتي هما لا كونتيتي هي هادي، وعندنا لو بري دو فونت يعني المجموع ديال الأثمنة. الوغ هنا كيما قلت لكم قبيله، هنا هو التوتال ديال لا كونتيتي، شحال كونتيتي عندنا، شحال كونتيتي شرينا، وشحال الثمن باش شريناهم، المجموع ديال الثمن توتال بري يونيتير. و تي في اللي راه هي لا تاكس، تي في هي الضريبة على القيمة المضافة. وعندنا كذلك تي تي سي. الوغ دابا حنا اللي كيهمنا في هذا الدرس هو لو كومونتير. دونك اشنو هو الكومونتير؟ الكومونتير هو واحد التعليق على واحد العنوان، تعليق كنزيدو عليه واحد المجموعة ديال المعلومات باش نفهمو اشنو كاين ديك العنوان. مثلا عندنا هنا مثلا كيف ما كتشوفو معايا هنا في هاد الجدول، عندنا تيتر وعندنا كومونتير. دونك هنا حنا اشنو بغينا علاش دابا حنا اشنو بغينا نديرو التعليق على بعض العناوين اللي ما مفهومينش مزيان. مثلا اس بي سي، شنو هي اس بي سي؟ عندنا مثلا برودوي، هاد البرودوي ديالها اش كيعني هاد البرودوي هذا، وعندنا توتال كونتيتي، وعندنا توتال بري يونيتير. الوغ بغينا نديرو واحد التعليق عليهم باش نفسرو مزيان، حتى اللي بغا يدخل هاد الطابلو يعرف اشنا هما هاد اس بي سي، واشنو يعرف اشنو هاد البرودوي، واش كيتعلق هاد البرودوي هذا، ومهم يعرف بعد سميتو بعد المعلومات على العنوان. اذا الكومونتير هو تعليق كنزيدو فيه معلومات اخرين باش نوضحو المستعملين، نوضحو لهم داك العنوان اشنو كيعني بالضبط. دونك هذا هو الهدف من هذا الدرس. اذا مثلا عندي مثلا هنا العنوان الاول، غنبداو بالعنوان الاول، غنعطوه واحد التعليق اللي هو سوسيتي دي برودوي كوسميتيك. كيفاش غادي نديرو؟ غادي نجيو هنا كتشوفوا معايا العنوان اس بي سي. الوغ باش ندير باش نزيد هاد الكومونتير على هاد العنوان، اشنو كندير؟ كنكليكي على هاد لا سيلول اللي فيها اس بي سي، وكنمشي لا ريفيزيون، لونغلي ريفيزيون غنكليكي عليها هو، وغادي نمشي ندير نوفو كومونتير. نمشي نوفو كومونتير هو هذا، ها هو. الوغ ملي كنكليكي على نوفو كومونتير كنمسح هادشي، هاد التكست، وتنكتب société des produits cosmétiques. société des produits cosmétiques. دونك غادي نحاول باش نقاد مزيان هذا سميتو، نزيد ليه شي شويه بحال هكا في الطوله، وغنحاول باش نوضح الكتابه مزيان، نعطيها واحد لاطاي، كنسيليكسيونيها بحال هذا الشكل هذا، كندير لا سيليكسيون، وكنمشي لاكاي، وتندير كغا
باش نشكل واضحة مزيان، وكنعطيها واحد لاطاي ديالها، نعطيها واحد نكبرها شوية، نعطيها مثلا دوز بحال هاد الشكل هذا، ونعاود نزيد ليها مثلا فوالا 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 هي دابا هادي. دابا غادي نمشي عاوتاني نمشي تاني لغيفيزيون وغادي نكليكي على افيشي ماسكي، افيشي ماسكي باش ما تبقاش يعني باينة طول الطون، يعني باش نشرح لكم كيفاش. هانتوما دابا معايا غادي نمشي لغيفيزيون وكندير افيشي ماسكي، ها هي دابا هي دابا تماسكات مبقاش كتبان، ومن بعد ملي كندير هكا كتافيشا، هادي كتسمى افيشي ماسكي. دابا هي بانت، افيشي هي كتبان، وماسكي هي كتكون محجوبة، يعني ما كتبانش مزيان، ما كتبانش باقي مازال. دونك فوالا هانتوما كتشوفوا دابا باش نعرف شنو هي الاس بي سي كنجي غير كنحط البوينتر على ديال لا سوغي على التيتر ديال اس بي سي، وكيعطيني التعليق ديالها. التعليق ديالها هي سوسيتي دي برودوي كوسميتيك. اين فوا كنحيد داك البوينتر من هذاك لو تيتر ديال اس بي سي كتحجب، ما كتبقاش مازال كتبان. دونك ملي كنعاود نرجع ثاني كتشوفوها كتبان. فوايي هذه كتسمى افيشي ماسكي. فوالا دابا غنجي ندير ثاني برودوي، غادي نكليكي على لا سيلول اللي مكتوب فيها العنوان ديال برودوي، هي هادي. اشنو غادي نكتب فيها؟ غادي نكتب فيها برودوي دو بوتي، برودوي دو بوتي هي هادي. دونك اشنو غادي ندير؟ غادي نكليكي على لا سيلول وغادي نمشي لريفيزيون كيما هذا، ونكليكي على نوفو كومونتير، ها هو نوفو كومونتير، وغادي نمسح هذا نكتب ندير برودوي دو بوتي، برودوي دو بوتي دو بوتي. الوغ هاد برودوي دو بوتي غنحاول باش نوضحها مزيان باش تبان اللي بغا يشوفها مزيان باش يعرف شنو هي هادي. دونك غادي نحاول باش نعطي باردون، غادي نجي هنا كتشوفوا معايا مزيان، ها نتوما كتشوفوا دابا ميمكنليش باش نبدلها ولا شي حاجه باش نموديفيها. دونك غادي نموديفيها، غادي نكليكي على برودوي ونمشي للريفيزيون وندير موديفي لو كومونتير. ها هي دابا غادي نحاول باش ندير لكم انا مزيان، غادي نسيليكسيونيها برودوي دو بوتي، وغادي نمشي لاكوي نعطيها واحد لاطاي ديال دوز مثلا، وندير ليها تاني نمشي تاني لاكوي ونعطيها كاغا. ها هي دابا، ولكن شنو كيوقع؟ كتبقى هنا كتبقى ها هي سي بون مزيان. دابا مزيانه هي هاديك. دابا اش كيوقع ملي كنكليكي على ملي كنحط البوينتور ديال السؤال على دوز كيعطيني التعليق ديالها. ملي كنحيد داك البوينتور على لو تيتر ما كتبانش مازال، هذه كتسمى افيشي ماسكي كما شرحت لكم قبيله. دونك هنا عندما كتشوف برودوي دو بونتي فوالا، وغادي يجي نفس الشيء بالنسبه للتيك لا سيلول تي كونتيتي. هي هادي تي كونتيتي كتعني توتال كونتيتي، توتال كونتيتي. دونك غادي نكليك على لا سيلول اللي فيها العنوان تي كونتيتي، ونمشي تاني لريفيزيون وندير نوفو كومونتير ونكتب هنا توتال كونتيتي، توتال كونتيتي. غادي ثاني ندير ليها بحال الطريقة هادي، نكبرها شوية. غادي نسيليكسيونيها، هانتوما كتشوفو كنسيليكسيوني ندير ليها لا سيكسيون بلا سوغي، كنمشي لاكاي نعطيها واحد لاطاي ديال دوز وندير لها كا، نمشي لاكاي ندير لها كا فوالا. هانتوما دابا توتال كونتيتي. ملي كنحط البوينتور ديال السوغي على السيلول اللي فيها تي كونتيتي كيعطيني التعليق ديالها، زعما هادي راه هي توتال كونتيتي فوالا. وبالنسبه للبري تي بري حتى هي نفس الشيء، كنمشي للفورمول كنمشي للريفيزيون كنكليكي على تي بري وكنمشي للريفيزيون وندير تاني نوفو كومونتير ونكتب هنا توتال توتال
total quantité. Pardon, total du prix de vente hors taxe. هي دابا كيف ما كتشوفو معايا هنا نوسع شوية يعني نعاود ندير لها واحد الطاي نعطيها اون طاي باردون نعطيها اون طاي غادي نسيكسيونيها وندير كيما العادة نمشي تاني نعطيها اون طاي دوز وندير لها هكا فوالا. هانتوما دابا شناهي دابا هي دابا هادي دابا الا جيت لهنا حطيت البوينتور على تي كونتيتي كيعطيني واحد الكومونتير. جيت لهنا تاني كيعطيني توتال بري يونيتير. جيت لهنا كيعطيني سوسيتي دي برودوي كوسميتيك. جيت مثلا لهنا كيعطيني توتال دو بوتي. دابا مفهوم دابا شنو هو الكومونتير. دابا عرفت دابا كيفاش دابا حنا عرفنا كيفاش نكري واحد الكومونتير ديال واحد لاسيلول. دابا غنشوفو كيفاش نحيدو داك الكومونتير مبقيناش بغينا مثلا بغينا نسوبريميو. الوغ دابا الا غادي نسوبريميو هاد مثلا ديال الكومونتير ديال برودوي بغيت نحيدو بغيت نسوبريميه. دونك باش نحيد الكومونتير كنكليكي على هنا وكنمشي ل ريفيزيون وكنكليكي على سوبريمي سيتادير افاسي لو كومونتير غنسوبريمي. ها هو دابا سوبريميتو. دابا هو مبقاش مازال كيعطيني صافي تحيد. دابا هو مبقاش كيعطيني. دابا ملي كنحط البوينتو على البرودوي تحيد بغيت نرجعو تاني كندير نفس الطريقة تاني كنمشي لريفيزيون وندير تاني نوفو كومونتير ونكتب تاني داك الكومونتير اللي بغيت. نعاود نديرو تماما نديرو عاوتاني ندير برودوي دو بوتي مثلا برودوي دو بوتي فوالا. جينا تاني ندير تاني هكاي ندير دوز نجينا وندير هكا كنقصو هنا شوية فوالا. دونك هو دابا رجعتو تاني كي كان في الاول. دونك كيما قلت لكم هنا ولا بغيت عاوتاني نبدل مثلا عندي اس بي سي مثلا عندي هنا برودوي سوسيتي دي برودوي كوسميتيك مثلا بغيت نبدل هاد الكومونتير بغيت ندير بلاصتو بغيت ندير سوسيتي دي برودوي دو بوتي عوض ما ندير عوض ما نكتب يعني سوسيتي دي برودوي كوسميتيك غادي نبدلها غندير بلاصتها سوسيتي دي برودوي دو بوتي. دونك الوغ كيفاش غندير كنكليكي على هاد لاسيلول فيها اس بي سي هي هادي وكنمشي لريفيزيون وكندير موديفي لو كومونتير ها هو. دابا غادي نبدل هداك الكومونتير نطلع شويه الفوق بحال هكا ها هو. دونك غادي نمسح هاد الكوسميتيك نمسحها وغندير فيها سوسيتي دو برودوي دو بوتي هاهي دابا بدلتها فوالا. دابا باش غتشوفو غتلقاو بأن سوسيتي دو برودوي دو بوتي. جيت لهنا برودوي دو بوتي جيت لهنا كاينه توتال كونتيتي الوغ هنا راه غلطت فيها. هنا توتال كونتيتي درت هنا توتال غلطت فيها غادي نكليكي على هادي مثلا غنبدلها حيت انا غلطت درت خطأ غادي شنو غندير غنمشي للريفيزيون وندير موديفي وغادي نكتب هنا كونتيتي ماشي كونتيتور نكتب هنا كونتيتي فوالا صافي. الوغ دابا شنو شفنا باش نرجع للمنيو دابا شفنا كيفاش كومون اجوتي ان كومونتير ا اون سيلول يعني كيفاش نزيدو لو كومونتير لواحد السيلول وشفنا كومون موديفي ان كومونتير يعني كيفاش نبدلو المحتوى ديال الكومونتير وشفنا كذلك كومون سوبريمي ان كومونتير. دونك فوالا يعني كيفاش نحذفو واحد الكومونتير الا ما بقيش مازال عجبنا ما بقيش بغيناه مازال. دونك فوالا دونك وصلنا للنهاية ديال الحصة هادي. كنتمنى انكم فهمتوا الدرس ديالي واذا كان شي تعليق ولا كان شي حاجة ما تنساوش تكومونتيو ليا في اسفل الفيديو وانا غنجاوبكم ان شاء الله في اقرب وقت ان شاء الله بكل سرور ان شاء الله. يلا المهم ندوزو دابا للدرس الموالي.